السلام عليكم، اش اخباركم؟ نتمنى تكونوا بخير وعلى خير. وانتم كتشاهدوا هذا الفيديو، سعد المجرد بعد ما خرج من الحبس بسراح مؤقت، تيطبخ لمراتو والعائلة ديالو وهو فرحان وكيشارك وسط العائلة ديالو، وسط مو وباه ومراتو وافراد العائلة ديالو، وتيطيب لهم وهو فرحان في وسط العائلة ديالو ومع مراتو، وتيشطح مع مراتو. خليكم مع الفيديو حتى الاخر، ما تنساونيش ب les likes والتعاليق الزوينة ديالكم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.